والان درك راني نمارس في الفنون الجديدة هذه، كما الفن الروسي، فن تشكيل الورود بالعجينه الروسيه، وانا نمارس فيها عندي عام فقط. بالنسبة للفن اللي خدمته بهذا التقنية تاع فن تشكيل الورود، العجينة الروسية، خدمت تحف، قوارير مزخرفة وكؤوس مزخرفة، وكذلك أشكال مشكلة كعلب بتقنية الفن الروسي بالعجينة الروسية. أني درت لكم هذا الإنجاز، فيه الاسم تاع القناة، ودرت تشكيل الورود الفن الروسي بالتقنية الجديدة اللي أنا قمت بها. تشكيل الورود هنا درت بطبيعة الحال وزعت اللوحة تاعي هكا على الشكل هذا، وكما تشوفوها هي اللوغو تاع La Patrie News بهذه الطريقة، بطريقة فن تشكيل الورود بالعجينة الروسية.